السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ اش كتعاودوا؟ كلشي بخير؟ المهم توحشتكم بزاف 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 بزاف. المهم واخا كنغبر عليكم. Hi. المهم واخا كنغبر عليكم كنرجع لكم بداكشي زوين. والمهم اليوم جبت لكم واحد ال sweet خطير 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 وزوين بزاف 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 بزاف. المهم كنتمنى اللي شافو كله يجربو ويرد عليا ويكتب ليا كيف جا. المهم تيجي هو خلاص ال sweet كيجي انك كديري كيكة بوحديتها وكتوجدي الصوص ديالو بوحدها. المهم انا حطيته لكم كما تيقولوا من طقطق. السلام عليكم، ضريبة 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 ضريبه. المهم انا الكيكه ما درتهاش، ما درتش الخليط ديال الكيكه. الكيكه انا شريتها جاهزة وانتم غادي تشوفوها فاش غنبدا الفيديو. والمهم كما قلت لكم جربوها، راه كيجي زوين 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 بزاف. وبالاخص انك مثلا الا كنتي غديري غير عصير ولا هكا يعني احسن، يعني كتقدميها مع عويصر كتقدميها هذا كتجي زوينة. المهم sweet لا يطوفكم. ودابا غنوريه لكم جيبي، وها هو ما شاء الله كيجي خطير. بالاخص الناس اللي عزيز عليهم الشكلاط. ودابا غنحطوا المعلقة. اش غنقول لكم؟ المهم اللي ما جربوش غيدوزو صافي. هادشي اللي غنزيد لكم، خطير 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 خطير، واعر واعر واعر، فن بصحتكم وراحتكم. المهم جربوا كما قلت لكم وردوا عليا. ايوا دابا نوضو نشمرو على يدينا ونقولوا بسم الله. يلا معايا. ودابا غنقولوا بسم الله. انا درت هاد الكيكه هادي اللي جاهزة، يعني غنزيد عليها غير البيض والزيت، نص كاس ديال الزيت، 3 د البيضات و 275 ديال الماء. غنحط الخليط هنا. صافي وغنزيد البيض، 3 د البيضات. خلاص بدينا بالكيكه هي الاولى باش غنديروها في الفران، وديك الساعات عاد نبداو بالخلطه ديالها بالكريمه. نزيد الزيت، نص كاس ديال الزيت. كنبقى نخلط شوية بشوية بشوية حتى تتخلط، كندمج كلها. كاين اللي كيخلطها بالحليب، انا كنخلطها بالماء، ديما كنخلطها بالماء كتجيني زوينة. كملت باقي الماء. انا كبديت الكيكه، غندير الكيكه هي الاولى نحطها في الفران طيب على خاطرها. ديك الساعات عاد نوجد الكريمة ونوجد ال dessert اللي غيجي من فوق منها. بصراحة sweet كيطلع خطير، كيجي sweet خطير خطير، كيجي sweet زوين بزاف. كما كتشوفوا ها نتوما هذا هو الخليط. ودابا غادي نصب الخليط هنا. انا درت هاد ال moule المربع كما كتشوفوا ها نتوما. صافي دابا غنصب فيه الخليط، والفران شعلت عليه من تحت خليته تيسخن. هانتوما دابا غندخلها للفران ونخليها طيب على خاطرها. ودابا غادي نوصل خلاص. دابا غادي نجهزوا الكريمة ديالها، غنوجدوا الكريمة ديالها، الصوص اللي كيجي فوق منها. عندي الكريمة powder، وعندي الكريمة سائله، وعندي علبة ديال القشطه، وعندي كاس د الحليب، وعندي نوتيلا. بسم الله. وغنحط القشطه، نحط الكريمة powder، وهذا كاس ديال الحليب. حطيت تقريبا نص كاس وخليت الباقي. ودابا غنزيد نوتيلا، غنزيدها على هاد الصوص هادي. لا جيبيه. ايمان مالكي مجرومه مازال ما ساليت. جيبي شتي هكا. ودابا غنكملو هانتوما هذه هي الكيكه ما شاء الله كي جاتها. المهم ها هي الكيكه وجدات والصوص ديالها ها هو وجد، وهادو باش غادي نزينوها من الفوق. جيبي لي حليب الشوكولات عندي في الثلاجه. هانتوما المهم اللي عجباتو، اللي عجبو هاد ال sweet وجربوا جا زوين يقولها لي. عادي نقدر ما نديرهاش كامله، يعني نقدر لان باش ما مثلا باش مثلا ما تبقاش ولا تبقى مثلا ناكلوها مره واحده، يعني تقدر. هذا حتى هو كنكبها، غندير الكيك وغنحط عليه هذا باش غادي يرطبها. انا غندير غير القياس، نحطها هكا. اللاطه مازال سخونه، شاده السخونين. هانتوما انا خديت غير القياس ديالو اللي غندير. صافي انا خديت القياس ديالي هنايا، ها هي. ودابا غنجيب الحليب بالشوكولات وغنسقيها به. تقريبا كاس ديال الحليب، اللي شراه شراه واللي ما شراش تقدري ديري الحليب مثلا سخون وديري فيه الشوكولات تخليه يبرد، يعني عادي. بس انا خديته من هذا، خديته واجد جاهز. ودابا غنجيب الكريمه نحطوها من الفوق بحال هكا. يما ودابا غنجيو فقرة التزيين. باش غنبداو بالفراولة. من موراها غنمشيو بهذا. ايوا وموراها بعد نمشيو بالتوت البري. وغنكملوها. ايوا وجا الدور هذا. المهم جربوها وعطيني رايكم. ودابا جا هذا الشوكولات بعد من الفوق. صراحه كتشهي. يا سلام. يا سلام سلم. المهم هانتوما جربوها وردوا عليا، قولوا لي في التعليق كي جاتكم، اكيد غتجي خطيره. ودابا على الثلاجه حتى تبرد مزيان، وديك الساعات عادي نقدموها مور الغدا، نحطوها في العشيه مور، يعني مع ال goûter عادي. اي وقت، كل واحد على حسب الرغبة ديالو.